السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، احنا اليوم جينا في هذه الحلقة الجديدة واللي هي مخالفة للطبخ. جينا الحلقة ديال الأدوية وغادي نتكلموا على هاد العشبة اللي هي كتسمى الخزامة، واللي هي موجودة في شمال إفريقيا بحال المغرب وفي الجزائر وفي أوروبا وفي آسيا، وهي تعتبر من النباتات العطرية. الخزامة راه معروفة عند المغاربة، كنقول لها الخزامة الرقيقة، شي كيقول لها الخزامة البيضاء، المهم موجودة بكثرة وعندها منافع كثيرة. أولا كما قلت لك في أوروبا في داكشي كيديروا حقول وكيصاوبوا منها مواد عطرية ومواد تنظيف، حتى كتليق حتى لداكشي ديال الطب. هنا عندها هاد المعشبة راه عندها منافع كثيرة. أولا غنتكلموا على الزيت ديالها وكيفاش غنديرو تنستخلصوه. الزيت ديالها غادي نستخلصوه، بحال نشبروا هاد الخزامة ونقيوها ونغسلوها ونجيبوا واحد القرعه ديال الزاج بحال هذه مثلا، نديروها فيها بحال هكا تكون مناقيه مصوبه، ونرقدوها من شهر حتى ل 40 يوم. وعندها منافع كثيره بعدا كاين على الزكام وعلى النزلات ديال البرد، ولا سيما في هذا الوقت ديال البرد محتاجين ليها المغاربه بزاف. وراها 3 ايام، في ظرف 3 ايام مولاها ما كيبقاش فيه لا كحبه لا برد لا والو، بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى. هاد الدواء اللي كاين في هذه العشبه هذه كيترقد بعدا كاين في الزيت، يكون زيت الزيتون طبيعيه، زيت الزيتون يكون الانسان طاحنها على يدو، ولا مشي الحمد لله المغرب راه موجود فيه هاد زيت الزيتون، موجود فيه داكشي. نرقدوها بحال ما هكا، غنشبروا هاد الزيت يكون يعني طاحنينو على اليدين ديالنا، ونديروا فيها بحال ما هكا الزيت، بحال ما هكا زيت الزيتون الحره، بحال ما هكا، ونرقدوها لمده شهر حتى 40 يوم. وما تكمل هذاك ولا المهم كما كنقولوا حنا غير شهر راه كافي بلا ما يكتب كاع 40 يوم. وملي تكمل شهر بحال ما هكاك غادي نجيبوها، غنخليوها بحال ما هكا مرقده في واحد المكان اللي هو كنقولوا حنا مظلم او لا مكان مهم بعيد عن الحراره. غادي نجيبوها ملي تكمل هذيك الشهر، غادي نحاولوا نجيبوها ونعصروها، نديروها في واحد الصفاي ونعصروها، وخا نغسلوا ايدينا كاع بالصابون، فهمتي، ونعصروها بيدينا ولا هذا، ونعصروها في ديك الشبكه اللي كتعصر فيها وكتولي بحال ما هكا. دابا هذه انا راني بحال ما هكا راني مصوبها وعصا، وكنداوي بها راسي، كنداوي بها وليداتي على هادشي النزلات ديال البرد، وراها صحيه بزاف. كيفاش غنديروا الاستعمال ديالها؟ اولا ملي غنجيبوه بحال ما هكا، غنشبروا واحد العاشق بحال ما هذه، غنديروها منها بحال ما هكا. قبل ما نديرو بعدا كاين الزيت في العاشق، غنسخنوا العاشق على البوطه باش داك الزيت ما تحرقش. غنشبروا هاد بحال ما هكا هاد الخزامه ونهزو نديروهم بحال ما هكا، غتولي سخونه، ونشربوا منها شي جغيمه على حتى نبغيو نعسو. وعاشق اخرى بحال هادي غنديروا شي بعدا كاين مع شويه ديال العسل، وعاشق اخرى بحال ما هادي غنسخنوها وغادي ندهنوا بها الصدر ديالنا، نديروا بحال المساج كاع، ندهنوا به الصدر ديالها سواء كانت مراه ولا رجل ولا ولد. غير هي حاجه وحده، العيالات اللي هما حوامل او لا كيرضعوا ما يشربوهاش باش ما تاثرش على الجنين، فهمتي. ومن غير ذلك يستعملوها، وراها مزيانه. هاد القصبه هنايا هذه ديال سمو ديال الهوائيه اللي كاينه عندنا اللي سمو، والصدر كتنقي الصدر ديال الانسان، واخا يكون الانسان عنده كيكميل كارو او شي مشكل عنده، كتنقي هاد الصدر، يعني هاد كتنقيه كاع من الاوساخ ومن البرد القديم، سواء كان البرد قديم او لا جديد. زياده على ان هاد الزيت اللي هو ديال الخزامه عنده فوائد كثيره. من اهم الفوائد ديالو بانه كيرطب الشعر وكيقضي حتى على الجمل، انه هادشي انا ما كنقولوش انا، قالوا الناس اطباء وقالوا الناس يصدقونا في تجربه في الطب البديل، انه كتقضي حتى على الجمل اللي كاين في الراس وكيرطب الشعر، وحتى على داك العرق اللي كيكون في بعض المناطق في الجسد، لانه ملي كتدهن به كيعطي واحد الرائحه زاكيه وطيبه ولمده 3 ايام، فهمتي، لمده 3 ايام. وكانوا بكري كيعملوه لا الناس القدامى ولا اصحاب الخارجين ولا الناس هما كيعملوه كمساج
كيعملوه كمساج وكيشبروا هاد بحال هاد كيما قلنا الخزامه والريحان والورد، وكيطيبوهم وكيعوموا بهم لتنظيف الجسم. وهاد الخزامه راه فيها فوائد كثيره كما قلنا، كتقضي على العرق، وفيها كما كتقضي على النزلات ديال البرد، وفيها كيستخرجوا منها مواد ديال التنظيف، وكيستخرجوا منها مواد عطريه اللي هي كتكون نافعه. ولكن حنا كنقولوا وكيستعملوها بعض النساء انه كيشربوها كيطيبوها، ولا الرجال كيطيبوها، الناس اللي عنده حرقه ديال البول كيستعملوها كيطيبوها كيشربوها، فحتى هي مطهر للمسالك البوليه، لا سواء عند الرجل ولا عند النساء ولا عند الاطفال. مزيانه بزاف، فيها منافع كثيره. وكما قلنا دابا حنا هذا جا الوقت لهذا ديال البرد اللي حنا محتاجين فيه بحال هاد الوصفات، وهي كتعتبر من الطب البديل، وفيها منافع كثيره مذكوره في جميع البلدان، كاع كيعرفوها الناس اللي هما اصحاب الطب واصحاب هاد الشأن ديال اللي مكلفين بهادشي ديال الامراض ديال الناس. وكما قلنا دابا حنا في هاد الوقت اللي هو ديال البرد محتاجين ليها بزاف، فهمتي. ولا تعقدت كما قلنا في زيت الزيتون اصليه واحد الشهر وصفيناها، كتولي بحال ما واحد الرائحه زكيه طيبه، وكتنفع كما قلنا نزلات ديال البرد الا دهن بها الانسان الصدر ديالو. وانسان حتى شي هاد الخزامه حنا هادشي حنا مجربينه حنا على انفسنا، يعني اكثر حنا هادشي راه كنديرو انا بنفسي وكنديرو لوليداتي، وهذا وفيه منفعه كثيره، فهمتي. بحال الانسان ثاني اللي كيشبروا النزلات ديال الشمس، فهاد الخزامه حتى هي راه من داك النوع اللي كيتشبر كيطيب وكيدار كيتحزم يدار في الراس وكيحزموا عليه وكيخفض حتى الحراره، كتمص هذيك الحراره اللي كتكون في الراس، فهمتي. مزيانه هاد الخزامه. اولا كتكون شي ريح دايره في الدار كيشبروها كيطبخوها الناس وكيدوروها على الدار كامله باش تقضي على داك الميكروب وعلى داك الشيء اللي كيكون في الدار. ولهذا الله يرضي عليكم الساده المشاهدين، هذه الوصفه راها مزيانه للصحه ديال الانسان، وراه كنصحكم بها، كنصح بها نفسي والناس العائله ديال الناس اللي هما كاع مشاركين في هذه القناه اللي هي جديده. اخواني اخواتي، حاولوا انكم تبارطاجيو هذا الفيديو اللي درنا على العائله والاصدقاء وداك الشيء باش تعم الفائده، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى الاعجاب ديالكم، وغادي نجربوه وغادي تشوفوا بنفوسكم اشنو كاين، وكنطلبوا منكم وهذا فضلا وليس امرا باش تدعمونا بالضغط على زر اشتراك وزر اعجاب. ومن هذا المنبر انا كنحيي الابن الاخ ديالي عبد الغاني اللي شجعني على فتح هذه القناه هذه، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يسر جميع الامور. وانتم الله يجازيكم بخير، وشكرا، والى حلقه مقبله ان شاء الله.